العالمين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وآله وأصحابه أجمعين. يا ستار العيوب، يا غفار الذنوب، يا أرحم الراحمين، يا رب المساكين. يا الله، يا الله هرر جناب حافظ عطا الله صاحب الله روحين مسلمان رامير صاحب الله يبارك الحياة والمرضى. يا رب العالمين، يا مولا كريم. يلا روحين salvation أرمير الله يشيب حفظ عطا الله صاحب الله جلتي الحياة والمرضى. يا رب العالمين، نرى روحين مسلمان المستقبل. يلا وجل أريد الله. يا رب العالمين، বাংলাদেশের হুকুমতের হাতে পাবলিক করে রহম করে আল্লাহ। يا أرحم الراحمين، جترنا تمد الله الله ترى الله لما رحم دين. يا الله رحم فاطمة الله صابر حفاظة تفرم الله. يا الله راشق الحديث مولانا مصطفى صابر الله الله رحي يريد الله. الله بدون ترى الصلاة ولا سيبكم الله عزة الصلاة حفظ الصلاة لكن الله توبيد الله. يا رب العالمين، يا الله الرحيم مسلمان رحمي الله حفظ الله صابر الله. يا رب العالمين، دنيا الملك عزة الصلاة عزة بعبر يا الله رحي يريد الله. يا رب العالمين، يا مولا كريم. يا الله زيبر روحين مسلمان الله بيشي شفقة الله محبة الله رحمة الله. يا الله زيبين درجان مال بكون قرباني غري روحين مسلمان رحمة الله ولي الله نزار شانتي بكون قرباني ديارهم. يا رب العالمين، آخرة شانتي حاصل غري والله ولي. يا الله توهر راضي غري والله ولي أركان بدر مالامي غوي. يا رب العالمين يبارك الرحمة الله. يا الله رحمة ساتة الله صابر ما بغر غناه تبا غري الله. يا رب العالمين يبارك بيشف الزين رحمة غري الله. يا رب العالمين زبي خراكم الله محبة لمة الله يا الله. يا الله نزر شاندي قربان ديه غرر راشه قربان ديه. يا رب العالمين، يا مولا كريم خراكم لمة حبسات الله صابر. يا الله روحين مسلمان أمير محبة لمة عليكم الله. يا رب العالمين، يا الله ركان المسلمان الله زندگی حالات را بدلی دو الله. يا الله روحين مسلمان تر آزادی نصیب فرمو الله. يا رب العالمين، يا مولا كريم، يا رب العالمين. يا الله روحين مسلمان الله. يا الله آزادی الله. يا رب العالمين، آزادی خوشك ورزق الله رحم السعادة يا الله إن الله أروحين مسلمان آزادی نصیب فرمو الله. يا رب العالمين، تو الرحمة الدروار مدارة كل دعاء الله فرياد قرير. يا الله تيار فرياد ركول قرير الله. يا الله رت توار دروار واد خنا دروارنا رب العالمين. يا الله رحم السعادة الله جلتي رحي قرير الله. يا رب العالمين، بنغلاديش حكومة دلما رحم دي. يا الله روحين مسلمان رحم قرير والله توحيد الله. يا رب العالمين، عرب كنري. يا الله ما ترتب مدهو ساقل الساعة لا إله إلا الله محمد رسول الله ورحمة الله. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين. آمين برحمتك يا أرحم الراحمين.